بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني في خطابه الأخير طمأن الجميع على الوضعية الصحية للبلد، وكان من أهم مضامين خطابه وذاك الرسائل الموجهة مباشرة للقوات المسلحة وقوات الأمن ولدول الجوار فيما يتعلق بالتنسيق في أمر الحدود. وكانت ذيك حزمة الإجراءات الاجتماعية اللي تضمنها الخطاب كانت بالغة أمل وطمأنة، خاصة أنه في ال 48 ساعة الماضية بدأ نوع من القلق يدب في صفوف المواطنين بسبب الحظر اللي بدأ من عند الساعة 6. بالتالي فم نشاط خف، والظروف أصبحت ربما فيها تسبب نوع من الأرق أو القلق. الإجراءات اللي أعلن عنها رئيس الجمهورية كانت كلها إجراءات إيجابية، وكانت مطمئنة للساحة السياسية وللساحة الحقوقية، وأيضا كذلك مطمئنة للمواطنين بشكل عام، وخاصة منها ذيك الإجراءات اللي تمس من الطبقة الهشة وتمس من اليد العاملة اللي محدودة الدخل عند أنشطة بسيطة جدا ربما تأثرت كثيرا بحرارة التجوال. وبالتالي هذه الإجراءات كانت إجراءات إيجابية. من أيضا الأمور الإيجابية اللي تحدث عنها رئيس الجمهورية والقرارات المهمة التي اتخذها هو إنشاء صندوق الضمان الاجتماعي لمحاربة فيروس كورونا، وهو حقيقة هذا الصندوق إجراء إيجابي جدا ومهم، ومساهمة الدولة فيه مساهمة مشجعة، وطبعا ينتظر من الناشطين ومن أصحاب الأنشطة الاقتصادية والرجال الأعمال والفاعلين الاقتصاديين عموما والمؤسسات والموظفين، ينتظر منهم المساهمة في هذا الصندوق. وطبعا هذا أمر إيجابي جدا. الرسالة أيضا الرسائل الأخرى التي أرسلها الرئيس محمد الشيخ الغزواني هو أن ربما هيئ الساحة وهيئ الشعب الموريتاني لظروف ربما القرارات احترازية، ربما إجراءات احترازية ربما يتم الإعلان عنها حسب ما قال رئيس الجمهورية عند الاقتضاء. وهذا نوع من التهيئة لبعض القرارات التي ربما تدرس على مستوى اللجان الفنية واللجان الوزارية فيما يتعلق بفيروس كورونا. وهذه الإجراءات أكيد أعلنها سيتم اتخاذها في إطار طبعا التدابير اللي تتخذها الدولة على مستوى حماية ووقاية الوطن. ورئيس الجمهورية من خلال أيضا خطابه يبدو أن خطابه نسقه قبل أن يبدأ، وهذا أمر جيد جدا. يبدو أن اتصل بكثير من الشخصيات وكثير من الفاعلين ومن النقابات وبعض الأحزاب السياسية وغالبية الأحزاب السياسية، ونسق معهم الموضوع بشكل لكي يكون الجميع يعني مساهم ومشارك في هذه العملية. وهذا أمر جد إيجابي، ونعتقد أن رئيس الجمهورية من خلال هذه الإجراءات ومن خلال هذه كانت عنده رؤية جيدة. وأعتقد أيضا أنه التحضير لإشعار المواطنين بكافة الحالات اللي يتم الإعلان عنها اللي يتم اكتشافها أمر جيد جدا، ويجعل المواطنين على اطلاع بالأمور، وبالتالي ما يدب فيهم القلق ولا ينخلعوا ولا يعودوا في وضعية ما هي جيدة. وبالتالي كان في المجمل الخطاب كان خطاب متناسق، كان خطاب موجه بعناية، وكانت أيضا حزمة الإجراءات المتخذة كانت كلها يعني إيجابية، رغم من ثم طلب المزيد من الإجراءات وثم طلب مزيد من الاحتراز، وثم طلب أيضا بإشراك القوات الأمنية القوات العسكرية والجيش، إشراك الجيش في مراقبة حظر التجوال، وثم أيضا طلب أكثر من الفاعلين. وأعتقد أن رئيس الجمهورية أيضا أشار إلى هذا، أن الفاعلين وأصحاب الرأي ينبغي أنهم يتخذوا إجراءات، أنهم يساهموا في التوعية ويساهموا في تحسيس المواطنين بخطورة هذا الوباء. وهذا أمر طبعا مسؤولية جميع الفاعلين ومسؤولية الشخصيات العامة على أنها تقوم بدورها في هذا الإطار. وأكيد إن شاء الله نسأل الله السلام للوطن، والسلام عليكم ورحمة الله.